ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. رزق سماوي وغذاء روحاني مولانا فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا
فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي لا تقتلوه عسى فرعون قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا تكون من المؤمنين. ما شاء الله كبير كبير والله العظيم. مجموع القراء انت مجموع القراء انت مبدع القناه ما شاء الله. صح صح. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به
لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع وقالت لأخته قصيه وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم ولتعلم أن وعد الله حق ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. الله أكبر. أستعليك ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة